السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم في عنا هونداي سوناتا 2006 محرك 2400 سي سي. السيارة فيها مشكلة رجة قوية في المحرك، فبدي أفرجيكم كيف شخصنا العطل والمشكلة. طبعا زي ما انتم شايفين المحرك مبين معكم كيف قاعد بتحرك وكيف قاعد برج. طبعا المشكلة انه ما في اشارة على الكويل رقم 2. طبعا بتلاحظ انك لما تفصل الفيش ما في اي تغير. طبعا هاي المشكلة ممكن يكون الكويل او البوجية او الكويل، وممكن يكون البخاخ. فحصنا البخاخات، البخاخ اموره تمام، واصله باور واصله جراند وباخذ اشارة. طبعا بتفحصوا عن طريق لمبة الفحص، اسهل اشي يعني. تأكد إن اللمبة شغالة. طبعا هذا الباور وهاي الإشارة. طبعا يمكن مش مبين كويس بس الضوء برمش. طبعا ترميش سريع يعني، فما بلحق إنه أشوفه بضوي وبطفي يعني بسهولة. بالنسبة للكويلات مثلا هذا الكويل شغال، واصله هون باور تمام. بالنسبة للجراند نفس الاشي برمش. هنا الجراند اللي هو المفروض انه يكون السيجنال، عفوا السيجنال يعني التريجر، الاشارة اللي باخذها من الكمبيوتر. هنا ما في اشارة، هنا في اشارة. حاليا شو بدنا نساوي؟ بدنا نفوت على المخطط ونشيك على فيشة الإشارة من عند الكويل، من فيشة الكويل لعند فيشة الكمبيوتر. طبعا هان زي ما انتم شايفين في عنا على المخطط ignition كويل رقم 2، الخط الأحمر الريد هذا الباور، وهذا اللي أنا عامل عليه علامة. هاي الإشارة اللي باخذها من الكمبيوتر. لو اتبعنا السلك بنلاقيه رايح على بن رقم 29 سلندر 2 and 4. هسه بدنا نروح نشيك، نعمل فحص continuity على او استمرارية على البن رقم 29 وعلى السلك، ونحاول ان نشوف اذا في قطع او ما في قطع، او في ممكن نحرك الافياش. مرات بكون في قطع من نفس الجدلة، ان شاء الله انه بيبين معنا. في حال انه كان السلك اموره تمام وتوصيله 100%، في هاي الحالة بكون العطل في الكمبيوتر. طبعا لاختصار الوقت احنا هاي الفيشة بن رقم 29 بيجي هون، فحصنا عليه وفحصنا هون وكانت الامور تمام. حاولنا حركنا الجدلة، الامور تمام. حاليا واضح ان المشكلة في الكمبيوتر اللي هي وحدة التحكم الاي سي يو، وحدة التحكم في الكمبيوتر. بدنا نصلحها او نبدلها. هو غالبا بيكون في
ترانزستور هو اللي بعطي الإشارة، غالبا بيكون هو محروق. لكل كويل فيه ترانزستور واحد منهن محروق. بنجيب إن شاء الله كمبيوتر حسب الزبون شو بحب، أو بنصلح له الكمبيوتر القديم، وإن شاء الله بتمشي الأمور تمام. شو بصير إن شاء الله بخبركم.